أهلا بيكم. أنا دكتورة آية عسل، طبيبة أطفال، وكتير من الأمهات بتسألني ينفع أجل التطعيم؟ لو أجلته أجله قد إيه؟ وهيحصل إيه لو اتأخرنا؟ النهاردة هجاوبك على كل ده بطريقة مبسطة وواضحة عشان تبقى مطمنة وتتصرفي صح إن شاء الله. مبدئيا التطعيمات مهمة جدا وفي مواعيد محددة، لكن في حالات استثنائية نقدر نأجل التطعيم فيها، زي ارتفاع درجة الحرارة فوق 38 درجة ونص، أو عنده عدوى حادة سواء برد أو نزلة معوية أو التهاب في الحلق مع وجود أعراض شديدة، وقتها نأجل التطعيم. أو لو الطفل بيتناول أدوية مثبطة للمناعة زي أدوية الكورتيزون لفترات طويلة، أو بياخد أدوية كيماوي لا قدر الله. أو لو الطفل لسه آخد تطعيم حي زي تطعيم الجديري أو الروتا أو الحصبة، لازم نسيب مسافة لا تقل عن 4 أسابيع قبل ما ياخد تطعيم حي تاني. طيب إمتى بقى ما نأجلش التطعيم؟ مفيش داعي لتأجيل التطعيم لو مجرد دور برد بسيط من غير ارتفاع في درجة الحرارة، يعني الطفل بيعاني من شوية كحة خفيفة أو رشح، أو عنده حساسية بسيطة من أكل معين، أو مجرد مرحلة تسنين. طالما من غير سخونية أو مرض واضح يبقى مفيش داعي إننا نأجل التطعيم. طب لو أجلت التطعيم أأجله قد إيه؟ يفضل إن التأجيل ما يزيدش عن أسبوعين لشهر. في حالات نادرة جدا ممكن نمد التأجيل ده أكتر شوية، لكن لازم نرجع نكمل الجدول أول ما الطفل يتحسن. طب هو ليه أصلا مهم نمشي على الجدول؟ لأن التطعيمات بتتاخد في توقيتات معينة عشان المناعة تبقى في أعلى استجابة ليه، ولو اتأخرت ممكن الطفل يبقى عرضة لأمراض كان ممكن نتفاداه. لو الفيديو ده جاوب على سؤالك ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناة، وسيبيلي في التعليقات حصل قبل كده واحتجت تأجيل التطعيم ولا لأ، وكان السبب إيه. تابعيني كمان على انستجرام وفيسبوك عشان توصلك النصايح اليومية.